هنا تقريبا ما عادتش في التتبيله خالص، ولحمه الصدر ناشفه جدا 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 بالنسبه لي. اهلا بكم في مقارنه احسن فرخه مشويه في مصر يا جماعه. واول معانا واحد ابو شقره في المقارنه دي، تاني واحد كبابجي المنوفي، تالت واحد قصر الكبابجي، ورابع واحد بيقول عن نفسه وحش الاكل الشرقي في مصر، هو احمد ندى اللي ليه فرعين في عين شمس وفرع في التجمع. ونبتدي بابو شقر يا جماعه. وسعر الفرخه موجوده كام؟ سعر الفرخه 275 جنيه غير الضريبه. واحد رز، احنا طردنا مع كل واحد رز بشعريه. هنا مدينا رز ابيض، ما عندوش رز بشعريه ب 41 جنيه و40 جنيه توصيل. يعني الفرخه عشان تجي لك البيت ومعاه واحد رز ب 406. المهم الطعم وان شاء الله خير. بسم الله. وابو شقره جايب الفرخه على نصين، ولكن لو جايبها على نصين على 4/4 احنا هنوزنها ونشوف اخبارها ايه. بص الفراخ جايه فيها ميه. دي ميه ولا صوص؟ كل نص فرخه فيها ميتها. الميزان عندك شغال، يلا بينا. بسم الله. منظر وريحه، حاسس انها هتبسط. بسم الله. فرخه ابو شقره 750 جرام، يعني كيلو الا ربع بعد ما اتشوت. هل بقى هما جايبين معلقه؟ مش جايبين معلقه اكل بيها الرز، فدي مشكله عند ابو شقره لازم تحلوها، لان انا دلوقتي هاكل الرز بايه؟ وده منظر الرز اللي ب 41 جنيه غير شامل الضريبه. بما ان ابو شقره ما جابليش معلقه، فانا كنت طالب اكل من حجوجه في المقارنات اللي فاتت وكانوا مديني معالق بزياده، فهناكل فرخه ابو شقره بمعالق حجوجه. يلا يا عم. بسم الله. نبتدي بالرز الابيض، وما فيش ولا نوع سلطه يا جماعه، والفرخه تقريبا معاها 3 رغيفه عيش شامي، ولا نوع سلطه. رز ابيض ابن ناس. اوكي، ندوق الفراخ المشويه. وده منظر الفراخ عند ابو شقره يا جماعه. ومش تحس ان ما فيش المحروقه المسوده والكلام ده، لا تحسوها هادي. ده ايه ده؟ افراط في البتاع، في روزماري في التتبيله. روزماري يا جماعه. ابو شقره يحترم في الحته دي. قيس المقارنه على ايه؟ على يا حته اللحمه تبقى طريه وناعمه في الشويه، ما تبقاش ناشفه، وعلى نظافتها وما تبقاش فيها ريحه زفاره. انا لما بجيب فراخ مشويه ساعات بتطلع ريحه زفره وحشه قوي. هنا ريحه الروزماري والتتبيله محترمه. يعني بص هتلاقي تتبيله، ويوجد تتبيله على الفرخه نخليها نظيفه وروزماري. وبامانه زي ما بقول لكم كل مره ان احنا بالامانه ما بنعمل اعلان لاي حد فيهم، شاهد عليا ربنا وحياه النعمه ليه. طعم الصدر ناعم وتسوى نضيف قوي، جايه لك بنظافه وبيضه وما فيهاش محروقه. فابو شقره في الفرخه المشويه كسعر وطعم انا شايف ان هي يعني محترمه قوي. خش على اللي بعده. وتاني واحد معانا المنوفي الكبابجي، والفرخه عنده سعرها 338، وطبق الرز بشعريه 75 جنيه، والفرخه بتوصيلها بضريبتها وصلنا ب 463 جنيه. فرخه مشويه وطبق رز. والمنوفي ما طلعش منوفي يا جماعه، بعت لنا واحده طحينه كبيره. انا عارف ان دي قلشه مش في محلها، وادانا معالق بالمنظر ده. اخيرا قدرنا نفتح. ماشي. تقريبا 6 رغيف عيش، والفرخه بتاعتنا اللي وقفت علينا ب 460 جنيه. انا احب الناس النضيفه دي بقى. بص الفرخه طالعه عامله ازاي، بس ده نص محترم. اوزن زي ما عملنا هناك نعمل هنا. بسم الله. هنا الفرخه حوالي بردك نفس الكلام، حوالي يعني فرق ما بين دي ودي 15 جرام ولا حاجه. فهنقول ان الاثنين يعتبر نفس الميزان. هي واقفه كيلو الا ربع بعد التسويه بتاعتها.
طبق رز بشعريه يحترم، حجم جميل، يعني حجم جميل. ولكن طبق رز بشعريه هنا مصفر شويتين، يعني لونه مصفر. يلا بينا هنبدا بالرز بشعريه زي ما عملنا هناك. بسم الله. طبق رز بشعريه مسكر. ده عايز اقول لك ان طبق رز بشعريه مظبوط. ودي الفرخه المشويه. بصوا التتبيله واضحه، واضح ان هي واخده طماطم وفلفل الوان وبصل، فتتبيله غنيه. هندوق الورك زي ما عملنا هناك، وندوق قطعه من الصدر كبيره شويه يقطع دي. طيب الورك طري ولحمته نضيفه، وفي طعم تتبيله غريبه عني شويه. يعني هناك كان في عند بشاره روزماري، هنا في سنس كده غريب شويه. لحمه الصدر دراي شويه، مش اللي هي قاعده في التتبيله. الفراخ لازم تقعد في التتبيله ويبقى تشرب من التتبيله كويس عشان اللحمه تطرى في الشوي. ابو شعره كانت اطرى من كده، ريحه الزفاره مفيش ريحه زفاره وانا باكل، مش الفراخ تتبيلتها حلوه محترمه. فدلوقتي يعني لحد دلوقتي ابو شعره بالنسبه لي احسن شويه. الرز هنا اجمد بكتير، يعني الرز هنا بيفكرني بالرز اللي هو ابو سمنه والحاجات الدسمه. نخش على بعض، وهنخش على احمد ندى، ونخلي قصر الكبابجي للاخر، لان في المقارنات اللي فاتت قصر الكبابجي طلع كتير في الاول. هناخد احمد ندى لان اول مره يخش معانا في مقارنه. وسعر الفرخه 255، رز بشعريه 40 جنيه، توصيل 43 جنيه. كده تبقى واقفه الفرخه برز بشعريه ب 338 جنيه. ونسمي الله. وطبق رز كبير وحاطط لنا كفرات الراجل. بسم الله. ايه ده؟ احمد ندى بيحصل له حاجه، بينهار. الورقه اللي هم حاطين بيها بايشه. بسم الله. ادي معانا. هو العيش سخن ولا بيطلع دخان ولا بيتهيألي؟ بيطلع دخان صح؟ جايبين عيش سخن وده معرفش ازاي. ان هو يوصل لي هنا واحنا سخن ده ماشي. خلاص 6 رغيفه. وفرخ بص بقى الصياعه دي. حطيت لي شويه تتبيله وفلفل رومي كتير، وانا اصلا ما بحبش الفلفل الرومي، يعني ريحته ما بحبهاش اللي هي بتبقى مستويه. وده رز بشعريه بتاع احمد ندى ب 40 جنيه. وده ارخص واحد في الحلقه دي، ارخص واحد احمد ندى. بسم الله. نفتح شويه سلطات اللي الراجل باعتهم بردك عشان نقول للناس ان هيديك 4 انواع سلطه مع الفرخه. طيب هنوزن فرختنا الجميله. وهنا السواد اللي انا ما بحبهوش، يعني لو شفتوا الفرختين اللي فاتوا هتعرفوا الفرق اللي انا بقول عليه. فاهمني ولا انا بدن في ملطم اسمها ملطم؟ ماشي. وقع بقى كده، وتحتها فرشه رز. بسم الله. وهي فرق جرامات، كل ماده تزيد حوالي 15 جرام، كيلو الا ربع بردك. زايد شويه. فرختنا الجميله بتوصل للمواطن المصري كيلو الا ربع. لو انتم كنتوا تعرفوا المعلومه دي خش اشكرني وقول اشكرك هاني فود انك عرفتني ان الفرخه مشويه بتبقى 750 جرام. بسم الله. بص انا عايزك كده تكلوز معايا ان هنا هنا التتبيله مش اللي هي ايه، عارف انت التتبيله الناعمه خالص اللي بيبقى ظاهر فيها الحاجات الصغننه دي، اللي هي بتبقى اغلبيتها فلفل والكلام ده. بسم الله. طيب زي ما قلت لكم ان الفراخ المشويه المفروض تقعد شويه في التتبيله قبل ما تتشوي. هنا تقريبا ما قعدتش في التتبيله خالص، ولحمه الصدر ناشفه جدا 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 بالنسبه لي. وللاسف طعم الفلفل الرومي واضح قوي في الطعم، يعني تقريبا بسبب ان هم معلش حاطين كميه فلفل رومي كتير على الفراخ وهي جايه، فطغى ريحته وطعمه تقريبا على الفراخ. فدي حاجه بالنسبه لي مش حلوه خالص يا جماعه في احمد ندى. ندوق الورك عشان ما نظلموش. وفي احساس مش عارف هو واصل لي انا لوحدي ولا واصل لكم في الكاميرا، ان الفراخ هنا مغمقه شويه عكس الاماكن التانيه. يعني الفراخ عند احمد ندى طالعه غامقه، مش نفس كواليتي الاماكن اللي احنا كلنا فيها. هي صحيح ارخصهم بكتير، الفرق فوق ال 150 جنيه ولا ال 100 جنيه، ولكن
مش نفس الكواليتي التاني. احمد ندى لحد دلوقتي مش معانا في مقارنه الفراخ المشويه، يعني هنقول ان الاتنين اللي فاتوا تمام والفراخ مش تمام بالنسبه لي. يعني مش هي يا جماعه مش تمام، هي مش تمام اللي هي وحشه وما تتاكلش والكلام ده، عشان الناس ما تفتكرش كده. الفراخ يعني بالنسبه اللي احنا شفناه في احسن شويه، فاهمين؟ دي مقارنه، المقارنه بنقول مين احسن ومين اقل شويه. فالاثنين التانيين فوق ده طعمه حلو يتاكل، ولكن مش هي دي اللي نقارنها بالاثنين اللي فاتوا. رز بشعريه دي مفيش ولا كلمه، طعمه حلو جدا. ولكن كان بالنسبه لي فراخ تبقى احسن. يلا ما علينا، نخش على قصر الكبابجي. واخيرا قصر الكبابجي هو المتوقع ان الفرخه بتاعته تطلع 3 كيلو، لان هو اوفر في كل اوزانه الصراحه. قصر الكبابجي الفرخه واحد رز واقفه عليا ب 732 جنيه، فدي تطلبها يوم فرحك فقط. يعني لو عايز فرخه مشويه تطلبها في شهر العسل وخلاص. يعني اصل توصيل 140 جنيه، فكل مره بعلق على الموضوع ده، وضريبه. الفرخه بدون اي حاجه ب 411 غير شامل الضريبه، وطبق الرز ب 6 و 83 جنيه غير شامل الضريبه. قال لي بالضريبه ب 97 جنيه. يعني طبق رز ساده ده ب 100 جنيه. كك كك كك. يا رب الفرخه تطلع 2 كيلو. بسم الله. يوجد كفر واحد، خلي شنطته جنبي. بص بقى بص بقى بص بقى شغل بقى الفنادق. فرخه على ابوها، بيضه بيضه بياض. بسم الله هنوزنها. اوه، ولأول مرة قصر الكبابجي يقع في اوزانه. يعني كنت الكفته والطرب بيتغقى تحط لنا كتير، لأول مرة اصغر فرخه، انا كنت متوقع ان هي اكبر فرخه، اصغر فرخه من قصر الكبابجي في المقارنه. يعني المره دي وقعت خالص. يا رب تطلع طعمها حلو. وده طبق رز المفروض ما كانوش يبيعوه في السن ده لانه صغير شويه. قلشه مش في محلها والناس هتبدا تتضايق مني، ولكن يلا يا عم وندوق الرز الاول. وانا عايز اقول لكم ان انا دقت رز قصر الكبابجي قبل كده، ولكن لألا يكون الشيف النهارده عك ولا حصل حاجه. انضف طبق رز تاكله في حياتك، عالمي. عادة قصر الكبابجي ان يبعت عيش وما بيدكش اي نوع سلطه لو انت حابب تشتري سلطه. منظر هنا مبيضة كويس قوي، الفرخه مستويه كويس، ولكن لونها مبهج وريحتها تصر. ريحه الصدر بالنسبه لي متعبه، عمال مضغوطه لي شويه، عايز اتكلم. طيب تتبيله حلوه، تتبيله حلوه باينه في التتبيله، وفيها ما فيهاش زفاره، ما فيش ريحه زفاره، ما فيش اي حاجه، تتبيله جميله. نخش على الورك. قشطه وشاربه قشطه، تتبيله حلوه قوي. الشوي طريقته حلوه قوي، ما فيش ريحه زفاره، الطعم مسكر، ولكن لحمه الصدر دراي شويه. يعني لو اتنقعت في التتبيله شويه، دي معلومه يعني، لو هم اقتنعوا بيها ماشي، ما اقتنعوش بيها براحتهم. محتاجه تقعد في التتبيله شويه عشان اللحمه تبقى طريه. الانسجه تطرى عن كده، لان عقبال ما مضغت الصدر انا خدت وقت فعلا، فدي حاجه ما تبسطنيش وانا باكل. بالنسبه لي ابو شقره عدى في الفراخ المشويه حلوه قوي، هو وكبابجي المنوفي دول بالنسبه لي. يجي وراهم قصر الكبابجي، ومش هنقول يجي وراهم الصراحه عشان ما نظلموش، هم الثلاثه مستوى واحد، ولكن كبابجي المنوفي وابو شقره كانت اللحمه طريه شويه، وابو شقره كان اطرى حته لحمه في الفراخ. يعني الانسجه كانت طريه وجميله. الثلاثه نضاف جدا في الشوي، الثلاثه في الرز نضاف، مفيش كلام. حاتي احمد ندى مش هيبقى معانا في المقارنه دي خالص، لان حوار الفلفل الرومي ده ريحته طاغيه على الاكل ومش عجباني خالص. ما تنساش تعمل لايك وفولو وتتابعني، لان عامل مقارنات كتير هتفيدك وهتستفاد. وده مش بنعملش جزء واحد، احنا بنعمل اكتر من جزء، عشان لو في مطاعم تانية من حقها تطلع معانا ونقارنها ونقول للناس هي حلوة ولا ايه الاخبار. ما تنساش تعمل لايك. سلام.